يا مرحبا عد الصباح وشروقه وعداد ما حجوا من الناس للبيت. يا مرحبا فيكم يا برقا يا روقا يا اللي لفيتوا من هنا ومن الكويت. كل القبايل مرحبا ومع موقا ترحيب نحلى من غدا قواد يكمت. العذر ما هو فالقصيد وطرقا والله ما لي عذر في حبكة البيت. بحضوركم مال النوادر فوقا بنات فكر ما ترشح بتصويت. لملابي الدعوة دايم شفوقا هضت وفاضت للرجال المناعي. يا مرحبا والعود الأزرق نسوقا ترحيبة تضيك ما يمضي الليل. يا مرحبا عد الصباح ضيافة الشيخ مشعل بن ضيف الله الكرشمي وأبنائه بمناسبة زواج ابنهم مشعل بن ناصر، نسأل الله أن يبارك له. باسم مشعل بن ضيف الله الكرشمي خاصة وقبيلة الكراشمة عامة، نرحب بكم أجمل ترحيب. باسم الكرام ابن الكرام اللي لهم قدر وجاه، ربعي ذوي ضيف الله اللي كل جزلة دلها، امدح به الطيب الممدوح وسعابه واللي ابدا واجبه برهنت مضمونه. ذا ناصر عز من هو ينتخيه كرشمي ويحب فعل الطيبين، الكرم والطيب ناصر مهدويه. ولي صاحب نفرح ويفرح اللي اجيت، طابت به الخوه لها النفس طابت، ما للعذر داعي ولا عنه صديت. كلمه نعم جت له على ما يبيها من قرنه الروقه اللي صار ما صار وسكت على كعداد سند عليها. وعداد ما حجوا من الناس للبيت. يا مرحبا.